الناس تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم البنت الحنطيه بالكارطه المغربيه. البنات صفيو النيه، صليو على الحبيب باش نبدا الفال ديالكم على بركه الله. غناخذ البنت الحنطيه. شوف اختي شنو في طريقك، شنو غيقول لك الفال ديالك. نعلموا البنت الحنطيه وعلى الفرح والعتبه. القراءه عامه البنات، كتشمل كاع الفئات، سواء كنتي مزوجه، كنتي مطلقه، او كنتي في علاقه او من دون علاقه. لكن قبل ما نبدا الكارطه اختي كنشوفك مشوشه والعقل ديالك مقلوب وعندك اختي مشاكل. العالم بك على الله. المهم نبداو البنات. قولي معايا اختي، ها قلبك تخمامك باش ياتيك الله. قلب البنت الحنطيه تخمامها باش ياتي الله. قلبك تخمامك باش ياتيك الله. قلبك اختي على فلوس، مغيره على فلوس. كنتهضراو كلام على هاد الفلوس وهضراو كلام على الصفر اختي، وعندك الكتبه ديال الفقيه على الزهر وعلى السعد ديالك اختي. واقفين عندك رجال الله. شوفك اختي كتفكري في واحد الطريق شويه بعيده، مغيره عليها بالنسبه اللي باغا الصفر. طيح لك الحرام اختي في طريقك. كاينه الحرام، كاينه الحرام اختي هنايا. انت اختي عندك مشكل في هذا الحرام هذا. الحرام ما كيصدقش لك، ما ظاهراش عليه. انت اختي كتفكري في الاستقرار، في العتبه ديالك، كتفكري في الهضره والكلام، في علم الفرح، في الحاجات الثقيله. ولكن اختي طايح لك الحرام في طريقك، وهذا الحرام اختي ما كتزهريش عليه، ما عندكش الزهر فيه، او ما كتزهريش عليه، او كتغيري على شي حاجه في الحرام داز. اما فلوس حرام، اما شي طريق ديال الحرام تغيرتي عليه بزاف. كنشوفك اختي تغيرتي وتشمتي على هضره وكلام داز بينك وبين واحد السيد مربوع القد. هذا السيد كنشوفو حنطي او سمر. السيد هذا الهضره اللي دازت بينك وبينه مازال هاد السيد كيفكر فيها وكيشوف ليك اختي. وانتي طايح الحرام في طريقك، وهذا الحرام ما منصوراش عليه، ما ظاهراش عليه هذا الحرام هذا نهائيا. غادي نشوفو نسرحو الكارت، نشوفو اختي شنو في طريقك. عقدي النيه، صفي نيتك، نشوفو اختي الحنطيه شنو في طريقك. تسناو معايا البنات نسرح الكارطه باش نقول لكم اشنو كاين. السيد اختي اللي انتي كتفكري فيه دماغه مقلوب، عنده المشاكل بزاف. هاد السيد مغير اختي، مغير عنده الكتبه ديال الفقيه وعنده السحر، كيدار ليه السحر هاد السيد. طريقو اختي مرا خايبه، مرا شويه كبيره في السن. هاد السيده كتخدم ليه الحاجه الخايبه. انتي اختي كنشوفك ملافته، انتي عاطيه بالظهر. مازال كيشوف لك هاد السيد اختي، سواء كان الشريك او الحبيب اللي انتي معاه في علاقه، او في علاقه من الماضي. السيد اختي كيشوف لك مغير، ولكن انتي طايح في طريقك واحد اخر. كنشوف اختي انتي عندك ولي صالح، ولي صالح واقف لك اختي في الطريق. ضوك اختي شاعل، ومازال غتسمعي واحد الخبار اختي على جوج وقات. خبار غتفرحي وغتنصري عليها. مازال اختي غيبعد عليك الغيار وهاد الكتبه ديال الفقيه وهاد الشمسه اللي دازت عليك وهاد المشاكل والخساره الماليه اللي دازت عليك. مازال هادشي غيبعد منك.
اختي عندكم العتبه خايبه اختي، عندك للاسف هنا كتبان لي العتبه ديالك اختي فيها الغيار اختي وفيها السحر. السحر اختي كيدخل حتى للعتبه او كيدار في طريق العتبه قدام العتبه. هذا السحر كيدار مرشوش في الطريق، انتي مستهدفه في هذا السحر هذا اختي. كنشوفك نتيا مغيره ومشموته على الزهر ديالك، كتسناي اتصال، كتسناي تليفون، كتسناي بشاره او كلام ديال الخير اللي يفرحك. وكنشوف اختي عندك واحد السيد شويه متوسط في السن، هذا السيد حينطي، هذا السيد هذا ما سمرش، هذا السيد هذا غيوقف لك في شي وراق اللي غادي تنصري عليهم اختي. هاد الوراق غادي تنصري عليهم. كاين اللي عندها هنا السفر شويه كان معكس ليها، ولكن كنشوف اختي الطريق عندك حاليا مفتوحه. غيدخل لك واحد السيد اختي متوسط في العمر بين تيديه الحاجه ثقيله، خدام في مصلحه اداريه كبيره. هذا السيد غيتوسط لك في هاد الوراق هادو وغتزهري عليهم. عندك السفر اختي للبلاد البعيده في طريقك انت مفكره فيه ومغيره عليه. وعندك اختي حتى مشاكل كانت عندك في العمل غادي ترقاي ان شاء الله في العمل ديالك، او عندك تغيير العمل بالنصره. عندك النصره اختي في طريقك بالنسبه للعمل. كنشوفك اختي انت كتخمي بزاف في الزهر ديالك، كتخمي حتى في الفلوس وفي الحاجات الثقيله اختي. انت واقف عليك ولي صالح، واقف عليك بالنصر اختي، واقف عليك الزياره ديال ولي صالح. عندك هذا الولي صالح واقف عليك، سواء كنتي كديري الزياره او كنتي كتمشي ليه واقف عليك وغتسمعي بشاره الخير ملي غتمشي لهذا الولي الصالح. عندك ورقه ديال الحظ في طريقك اختي، وعندك النصر وعندك الزهر، وعندك اختي حتى مواليك. انت عندك ملوكك هازين بك الفوق اختي وناصرينك ولاقيين عليك اختي، لاقيين عليك. مازال اختي غتزهري، كتفكري في الزهر اختي. راه داز عليك الشمته وداز عليك الغيار وداز عليك المشاكل وداز عليك ضياع مالي وداز عليك الغيار وسط العائله، ولكن اللي جاي كيبان ليا احسن. كنشوف اختي هاد السيد هذا مقلق اختي على الزهر ديالو، عنده مشاكل. انتي صافي تلفتي عطيتيه بالظهر. هاد السيد اختي في طريقو العيالات ما بعادينش ليه، وكاينه وحده خايبه كتخدم حاجه ديال الفقي. كاينه مرا كبيره اختي ومرا صغيره، سواء كان هاد السيد الزوج ديالك السابق. كاين جوج النسويات اختي كيعطيو فلوس ثقيله على الزهر وعلى الحاجه الثقيله باش ما تكونش بينك وبين هاد السيد. وفعلا اختي كنشوفك انت وياه مفارقه، ولكن اختي هو كيشوف لك بالزهر لكن ماشي لخاطرو. عنده الكتبه اختي ديال الفقي كيتغير بزاف. كنشوف اختي كيشوف لك واحد السيد سمر عنده ركوب الحديد ومازال في طريقك حتى البيض اختي. غتكون لك هضره وكلام بين هاد السيد على الاوقات. ولكن اختي الحاجه الوحيده اللي غنقول لك هنا انه انت عندك السحر في العتبه اختي. عندك السحر اختي. البلاصه اللي ساكنه فيها او العتبه اللي انت فيها ما صافياش، خايبه هاد البلاصه ما عاطياكش، متبوعه عندك فيها غير المرض والمشاكل. نشوف اختي الفال الثاني شنو غادي يقول لك. صفيو نية البنات نشوفوا الفال ديالكم اختي. انتي طاح لك الغيار السحر. هاد الشريك هذا طاح لك السحر. حتى هاد الناس اللي كيديروا ليه السحر كيعرفوا حتى العتبه ديالك. السحر كيوصل لك اختي حتى العتبه ديالك. نشوفوا فالك اشنو فيه. صفي معايا النيه ديالك البنت الحنطيه وقولي معايا اختي. قلب البنت الحنطيه تخمامها باش ياتي الله. قلب البنت الحنطيه تخمامها باش ياتي الله. قلب البنت الحنطيه تخمامها باش ياتي الله. قلبك اختي على الفرح اختي. عندك ولي صالح، ولي صالح واقف لك بزياره ومغير عليك، مقلق عليك هذا الولي الصالح. الا شديتي هاد الطريق ودرتي هاد الزياره غتنصري. ياتيك الله بهضره وكلام اختي. عندك هضره وكلام، هضره وكلام مع واحد السيد. هذا وجه جديد اختي كنشوفو. غنسرح الكارطه ونقول لك اختي شنو كاين في طريقك. ان شاء الله يكون خير يا ربي. واخا هكاك اختي راه دازت عليك الشمته والغيار، باقا شويه انت مهلوكه وعيانه من هاد الطاقات السلبيه، ولكن طريقك اختي راه فيها الخير. انت يا اختي كنشوفك ما كتدريش راسك اختي. قلبك على راسك حاليا، انت كتفكري في راسك. هاد السيد اختي راه تلفت عليك. هاد السيد اللي كنتي معاه تلفت عليك بزاف. كاينه واحد السيده اختي مقلقه حتى هي ومغيره على الزهر ديالك وعلى الحظ ديالك،
واقفه معاك هاد السيده كتحكي لها مشاكلك، قريبه لك هاد السيده، كنشوفها شويه متوسطه في السن، تقدر تكون الوالده ديالك او الاخت ديالك مغيره بزاف معاك، مغيره معاك في العتبه اختي، انت كتشكي عليها وهي كتقلق عليك بزاف، طالبه الله عليك. نشوفك اختي انت عندك جوادك وعندك مواليك اختي شويه مغيرين عليك، شويه محبسه عندك الجواد ديالك شويه واعرين اختي، كيغيروك، كتغير اختي وكيطيح لك العكس والمشاكل ما مقاداش اختي مع الجواد، انت مقاده مع الجواد غيكون لك النصر والفرح. جوادك اختي كيتغيروا كيهزوا عليك السحر وكيخفوا عليك، لكن انت ما قايماش بالواجب مع الجواد. نشوفك اختي للاسف طايح لك السحر في طريقك بزاف. نشوفك اختي عندك مشكل على ورقه، كيدار واحد العكس او واحد السحر على واحد الورقه اللي هي ورقه اداريه، ربما ديال السفر وديال الحاجه ثقيله على من الفرح او خدمه، مغيره بزاف، كتسناي واحد الاتصال، كتسناي بزاف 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 على شي هضره مهمه، مغيره على هذا الاتصال اللي مازال ما وصلكش بينك وبين واحد السيد. هذا السيد هذا كنشوفو مربوع القد، هذا السيد ما سمرش حيلطي، هذا السيد خدام في طابلة المخزن، كتسنى منه اتصال او مكالمه على الاوقات تعطلات عليك هذه المكالمه او هذا الاتصال. كنشوفك اختي انت كتفكري بزاف، كتفكري ومغيره وعلم بك الله، قنطانه اختي وطاجه، ومعاك واحد السيده في الطريق كدعي لك بالخير، كدعي لك ومغيره حتى هي على الزهر وباكيه معاك اختي على حظك. كنشوفك انت اختي عندك السحر بزاف وعندك الغيار، كتفكري انت كتقولي مع راسك عندك السحر وعندك العكوسات، وهذا السحر اللي دار بينك وبين هذا السيد ديال التفريق اختي، كنشوفك انت كتشوفي ليه ولكن هو بعيد عليك، طاح في طريقك هذا السيد، انت كتشوفي ليه بزاف ومازال اختي مشموته ومغيره على هذه العلاقه. كنشوفك اختي انت صاده عندك المشاكل وعندك الغيار، وعندك اختي جوج الناس في العتبه ديالك اختي كيشوفوا فيك، كيشوفوا لك بالخير وكيدعيو معاك اختي. كاين واحد الراجل اللي هو ابيض مربوع القد، وكاينه السيده الحنطيه، هاد الناس اختي واقفين وطالبين الله ينصرك. كنشوف اختي انت عندك ولي صالح اختي، واقف لك ولي صالح ومغير عليك ورجال الله مغيرين عليك، وعندك اختي هضره وكلام في العتبه ديالك على حاجه ثقيله، لكن عندك وحده خايبه واقفه لك بالشر، واقفه لك بالتفريق، وهي اللي كانت اختي السبب تخلات لك دار عشتك بينك وبين هذا السيد هذا اللي كان بينك وبينه الفرح، دخلات مرا خايبه اختي. كنشوفها قصيره هذه السيده هذه شويه ما بيضاش، شريره اختي، الا شتي لها في وجهها كتقولي انها مزيانه ولكن هي ما مزياناش، كتشد الطريق اختي للفيا. كنشوفها كتمشي بزاف عند السحاره ومشعوذين، وزاهره هي وحده اللي كتبان هاد السيده صغيره في العمر، هي وياها في عتبه وحده. هاد السيده اختي مرتاحو حتى تلفت عليك وعطاك بالظهر. مازال اختي انت عندك واحد السفر في الطريق للبلاد البعيده اختي، كنشوف عندك السفر للبلاد البعيده، ولكن اختي رجال الله شويه معكسين ليك اختي، انت عندك الجواد مغيرين عليك اختي، وعندك واحد الطريق اختي الولي الصالح واقف عليك، هذا الولي الصالح بالبشاره ديال النصر، الا درتي هاد الزياره غيتقضى الغرض. كنشوفك اختي مازال في طريقك اختي الحاجه ثقيله، مازال هاد الغيار وهاد الشمته غتفوتك، مازال غتزهري مع واحد السيد كنشوفو وجه جديد للبعض منكم البنات. كنشوف كاين الحنطي وكاين الابيض، هاد السيد اختي شويه بعيد عليك، مستقر في بلاد بعيده، بينات يديه الحاجه ثقيله، غيطيح لك واحد الزهر معاه وغتكون هضره وكلام. المجمع ديالو ديال الرجال كنشوفو هاد السيد، هاد السيد بعيد بينك وبينه مسافات، لكن غيكون بينك وبينه هضره وكلام. شوف انت اختي عندك السحر ماشي ما عندكش، عندك السحر وعندك الغيار على علم الفرح وعلى الحاجه الثقيله، واختي كتخدمي انت بزاف، كتخدمي من طرف مرا، وعندك اختي حتى الكتبه ديال الفقي كدار لك في الطريق اختي وفلوس قليله. العتبه ديالكم اختي ما صافياش فيها الغيار بزاف، عندكم اختي المشاكل، كنشوف كلشي مريض كلشي مطحطح، حتى واحد اختي ما طالع الميمون ديالو عندك في الدار. نشوف اختي الفال الثالث اش غادي يقول لك، ان شاء الله يا ربي يكون خير.